أهلا بيكم في أغرب الحكايات، ومعاكم إلهام لاشين. 26 نوفمبر 2000 كان في بنتين، واحدة اسمها لايان تورنن وكان عندها 16 سنة، والبنت التانية سارة وايت هاوس. والبنتين كانوا رايحين مول علشان يعملوا شوبينج لأن ده كان وقت الكريسماس، وكانوا عاوزين يشتروا هدايا جميلة وقضوا الوقت في منتهى السعادة. وسارة بتقول إن لايان اشترت لها هدية غالية جدا، ومع كل الوقت اللي خدته سارة ان هي تقنع ليان ان دي غالية جدا وما ينفعش ان هي تشتريها لها لان اكيد معهاش الفلوس دي كلها، اقنعتها ان هي محوشة من زمان وان هي حابة انها نجيب لها الهدية الغالية دي عشان تفتكرها بيها. وقضوا وقت جميل جدا، والاتنين ركبوا الاتوبيس عشان يروحوا بيتهم، وفعلا ده حصل ونزلوا عند بيت سارة. لكن لايان كانت ساكنة بعيد شوية عن سارة، فقررت ان هي تاخد شورت كات علشان توصل لبيتها. والشورت كات ده كان خلال غابة، والوقت كان بالليل شوية والدنيا كانت ضلمه. ساره حاولت تقنع ليان ان ده مش وقت تمشي فيه في مكان مقطوع زي ده لوحدها، لكن هي قالت لها ان ده هيوفر لها وقت كتير وهو 5 دقايق بس وهتكون في البيت. وقالت لها ما تقلقش. ساره وليان افترقوا الاتنين، ساره راحت بيتها وليان خدت طريقها جوه الغابه عشان توصل لحد بيتها، لكن للاسف الشديد ما وصلتش خالص لحد بيتها، وده كان اخر مره تتشاف فيها ليان على وجه الحياه. ايه اللي حصل وايه هي الحكاية؟ تعالوا نرجع للموضوع من الاول خالص عشان نعرف حصل ايه. في 27 سبتمبر 1984 اتولدت سارة لعيلة جميلة خالص، وكان عندها اخت كمان توأم، وكان باباها مايكل تيرنر ومامتها شارون هوك هيد. الاب والام كانوا بيحاولوا يوفروا حياة هادية ولطيفة كده للبنتين، وكانوا بيحاولوا يوفروا لهم اقصى سبل السعادة، وده بالفعل كان حاصل، وكان باين جدا على البنتين وعلى هدوءهم النفسي وعلى استمتاعهم بالحياة، وخصوصا ليان اللي كان كل اصحابها في المدرسة بيحبوا قوي يقضوا الوقت معاها، وبيقولوا ان هي بنت لطيفة وان هي عشرتها حلوة وان هي حد جميل كده تقضي الوقت معاه. وخصوصا صاحبتها الانتيم سارة اللي كانوا ما بيفترقوش ابدا عن بعض، كل اوقاتهم مع بعض وخروجاتهم وفسحهم كلهم مع بعض لحد اليوم اللي كانوا فيه رايحين للمول. وبعد ما القصة اللي انا حكيتها في الاول دي حصلت، سارة كانت خلاص روحت البيت، وبعد 5 دقايق بالظبط اتصلت بليان علشان تشوفها وصلت البيت ولا لا. ردت عليها الام وقالت لها ان هي لسه ما جاتش. قالت لها مفيش مشكله، ممكن تتاخر كام دقيقه كده لان هي كانت ماشيه في خلال الغابه. الام اتاخدت شويه لان ليندلي وود دي اللي هي الغابه دي كانت مشهوره ان هي مكان كده مش ناس كتير بتمشي فيه، وهي استغربت ان بنتها قررت انها تمشي في المكان ده بالليل لوحدها، مع ان الام مقرره وكمان قالت للبنتين ان مفيش ابدا مشي في المكان ده بالليل لوحده. لكن نقول ايه، ساعة القدر بيعمل بصر. طبعا الام استنت كام دقيقة كده والبنت ما ظهرتش، ابتدت تتصل بكل اصحابها تشوف ايه اللي حصل، هل هي في السكة مثلا قابلت حد وراحت معاه او اي حاجة. مفيش خالص، مفيش اي اثر للبنت ولا اي خبر جه عنها. سارة اول ما سمعت الكلام ده جريت بسرعة وراحت عند بيت صاحبتها، وهي والاهل ابتدوا يستنوا ويشوفوا في اي خبر ولا لا. مفيش خالص. الام بعد كام ساعة كده ابتدت تحس بقى بالقلق بجد، لان دي مش بنتها خالص، لا يمكن تغيب ولا تعمل اي تصرف من غير ما تقول لها. والام ابتدت تتصل بالبوليس وقررت ان هي دلوقتي بقى ابتدت تحس ان هي شخص مفقود. لما الخبر انتشر بتاع فقد ليان، طبعا كل اللي حواليهم جيرانهم وحبايبهم ابتدوا يتلموا كلهم، ومع البوليس ابتدوا يعملوا حلقة كده للبحث عن الفتاة المفقودة دي. وكمان وصل الحال لان واحد من رجال الاعمال المعروفين في المدينة اللي هم ساكنين فيها في انجلترا في مقاطعة يوركشاير قرر ان هو هيتبرع ب10,000 دولار لاي حد يجيب اي خبر عنها. وفي الايام اللي بعد كده لان هم ما لقوهاش للاسف بسرعة، في سوبر ماركت كبير قوي في نفس المقاطعة قرر ان هو هيحط صورتها على كل علب الالبان اللي بيبيعها، لعل وعسى اي حد يقرأ الخبر ده يكون عنده اي فكرة هي راحت فين ولا بتعمل ايه ولا شافها بالصدفة حتى، ويقول لأهلها المكلومين جدا لفراقها دول. على مدى ايام كتير ابتدى البوليس يغطي مساحات كبيرة جدا من المدينة اللي هم ساكنين فيها ومساحات كبير جدا من الغابة، ومش عارفين يلاقوا اي اثر للبنت ولا حد عارف يقول لهم اي خبر حتى عنها. والام كانت تستجدي اي حد يكون عارف اي خبر عنها، وعملت مقابلات في التلفزيون كتير، ودي واحدة من المقابلات وده الكلام اللي كانت بتقوله في المقابلة. Enough to go shopping, and she kissed me on the cheek and she laughed because she got lipstick on me again, and she was always doing. الام اكدت ان بنتها لا يمكن تختفي كده من غير ما تقول لها هي فين، وان هي حاسه ان بنتها اكيد اتخطفت، بس بتتمنى ان هي ما تسمعش اي خبر عنها وحش.
كل اصحابها شاركوا في البحث عنها، وكل جيرانهم وكل البوليس بكل القوات بتاعته برضو كانوا بيعملوا معاهم نفس البحث ده، لكن للأسف مفيش أي خبر عن البنت. استمر الموضوع كتير، 9 شهور بيحاولوا بأي طريقة يعرفوا عنها أي خبر، مفيش أي فايدة خالص. طبعا بعد شهر كده البوليس ابتدى يقتنع تماما ان هما دلوقتي مش بيدوروا على شخص مفقود، لا دول بيدوروا على جثة شخص مفقود. خلاص الأمل انها ترجع صاحية او على قيد الحياة كان معدوم عند البوليس تماما، لكن ما كانش معدوم عند الام والاب واختها وكمان صاحبتها ساره. كانوا بيدوروا في كل مكان وعندهم امل كبير جدا حتى بعد 9 شهور ان هم يلاقوها على قيد الحياه. We've been shopping and we were having a laugh about boyfriends, usual stuff. Liam, she was very generous. She spent her last money on me. She borrowed the money so she could get my Christmas present. لكن للاسف ده ما حصلش. بعد 9 شهور وتحديدا في 20 اغسطس 2001 كان في شخص ماشي مع الكلبين بتوعه بيمشيهم في الغابة دي، لاحظ ان الكلاب راحت تهوهو وتجري على مكان معين كده، فراح هو كمان يشوف فيه ايه بالظبط. لقى فيه لفة كبيرة كده ملفوفة والكلاب هتموت وهي عايزة تنهش اللفة دي وتفتحها. طبعا الراجل ده شد الكلاب بتاعته وخاف جدا لا يكون في حاجة جوه، هو كان شاكك فيها كده، فقرر ان هو مش هيقرب من اللفة دي وهيستدعي البوليس. وبالفعل اتصل بالبوليس وجه البوليس وابتدى يعاين اللفة دي، ومعاه طبعا الطب الشرعي، وابتدى الطب الشرعي يفتحوا اللفة دي. واول ما فتحوها طبعا جات لهم صدمة شديدة جدا، لان لقوا جوه اللفة دي في جثة بنت لا تتعدى 16 سنة. الجثة دي كانت ملفوفة في 7 طبقات من البلاستيك، عارفين البين باج كانت متفضية و7 طبقات من البين باج مربوط فيها البنت دي. لكن برضو مع المعاينة كده اكتشفوا ان البنت دي قبل ما يفكوها كان في طوق كلب كده ملفوف على البين باج دي على رقبة البنت بيحدد راسها يعني، وكمان رجلها كانت مربوطة بسلك بلاستيك. اما فتحوا كل ده ووصلوا للجثة لقوا ان البنت دي لقوا حوالين رقبتها مربوط حاجة زي الاشارب كده معمولة من خيوط معينة شكلها غريب شوية ولونه اسود، وكمان رقبتها برضو ملفوفة بسلك بلاستيك كده من نوع معين، ورجلها نفس الكلام. يعني حوالي 4 أنواع من السلوك مربوطين حوالين جثتها. طبعا البوليس خد بصمات البنت، وهنا اتأكدوا ان البنت دي هي اللي بيدوروا عليها من 9 شهور. لايان تيرنر، وبلغوا الأهل اللي كان عندهم صدمة شديدة جدا لما عرفوا ان بنتهم خلاص ماتت. البوليس كمان اكتشف ان جثة البنت مش متحللة بالشكل الكافي اللي ممكن تكون فيه واحدة ميتة من 9 شهور، وطبعا الطب الشرعي ارجع السبب لكده ان هي كانت محفوظة في مكان بارد او جوه فريزر للمدة الكبيرة دي، وان هي خرجت من الفريزر ده من حدود 2-3 بس. وهنا ابتدى البوليس يحط احتمالية ليه البنت دي اتشالت من المكان اللي كانت فيه الاولاني اللي هو الفريزر ده من حدود 2 أسبوع. هنا في سببين عندهم، يا اما يكون الفريزر اللي البنت محطوطة فيه ده باظ واضطر القاتل ان هو يشيلها منه لان هو ما عندهوش مكان تاني يحطها فيه فريزر تاني يعني، او ان يكون القاتل بيفضي المكان ده عشان يحط فيه ضحية جديدة. وهنا كان لازم يتحركوا بسرعة جدا جدا قبل ما يكون في ضحية جديدة، وان الفريزر ده يكون هو القبر الجديد بتاع المسكينة الجديدة دي. ابتدى البوليس ينشر ويقول كل ملابسات القضية، ويترجى اي حد يعرف اي معلومة عن اي تفصيلة من اللي هم قالوها في الخبر بتاعهم ده يجي بسرعة للبوليس ويقول هل عندهم اي معلومة او ايه. وخصوصا ان هم عمموا نشرة بالمكان اللي لقوا فيه الجثة، وان هو كان ليندلي وودز. وبالطبع الغابة دي كان حواليها اماكن سكنية كتير، فممكن يكون حد شاف اي حاجة ممكن تكون حصلت في الوقت ده. وبالفعل جالي البوليس خبرية بتقول ان في شخص شوهد وهو بيمشي الكلاب بتاعته في المكان ده. طيب اوصاف الشخص ده ايه؟ قالوا ان هم ما شافوش ملامحه لان الدنيا كانت ليل طبعا، لكن كان لابس جاكيت لونه اسود وكان لابس على راسه برضو كاب لونه اسود. طب هل حد شافه وهو بيرتكب جريمة؟ لا. طب هل حد شاف ملامح وشه؟ برضو لا. هنا البوليس ما لقاش ان دي معلومة مفيدة قوي، لان كل اللي اضافت لهم ان في شخص بس هو بيحب الكلاب لان كان معاه كلبين ماشي في المكان ده، لكن ولا مواصفات ولا اي حاجة تدلهم على شخصية الشخص ده. ابتدى البوليس يلجأ لطريقة تانية عشان يشوف اي معلومات. كان لسه لحد الوقت ده ما طلعش التقرير بتاع الطب الشرعي،
لكن لما طلع التقرير ده ابتدوا يجمعوا شوية أدلة كده. يعني مثلا طوق الكلب اللي كان مربوط بيه رقبة البنت دي كان عليه فايبر كده من نوع معين، الصبغة بتاعته معينة كده مش موجودة كتير. وكمان طوق الكلب ده كان عليه ماركة معينة. ابتدوا البوليس يتواصل مع الشركة اللي أنتجت طوق الكلب ده، وصلوا المعلومة ان الشركة دي وزعت في كذا مكان، لكن اللافت للنظر ان في شخصين قرب المكان اللي اتلقت فيه الجثة دي هما اللي اشتروا من الشركة دي. ادي اول خيط. البوليس مشي وراه، اكتشف ان واحد منهم خارج اصلا الاشتباه لظروف معينة، لكن الشخص التاني ده كان مشتبه فيه شوية. ليه بقى؟ لان الشخص ده كانوا بيسموه في المنطقة بتاعته بيتمان، يعني شخص مهتم بالحيوانات الأليفة. طب هل دي تهمة؟ لا خالص. التهمة هي اللي جاية بقى وراه، ان الشخص ده في ناس كده شافته كذا مرة بيعذب الحيوانات، مع ان هو نفسه كان مربي كتير قوي حيوانات في البيت بتاعه، ومعظم الناس بتقول ان هو محب جدا للحيوانات وعطوف قوي عليهم. بالدليل شوف مربي حيوانات قد ايه في بيته، قطط وكلاب والحكاية دي. لكن لو خدنا الاتهام التاني ان في ناس شافته بيعذب حيوانات غابة القريبة منهم دي، وخصوصا الثعالب وكمان الفئران، وحطيناها جنب امتلاكه لعدد كبير من الحيوانات، هنحس شوية ان القصة ما كانتش ان هو بيهتم بالحيوانات، لا ده هو حابسهم عنده لغرض التعذيب. وهنرجع للكلام ده بعدين عشان في دليل ورا في القصة للموضوع ده. طب هل الدليل ده كافي ان هم يقبضوا عليه؟ اكيد لا، لان هو بس مجرد انه اشترى طوق كلب بس، مش اكتر من كده. وخصوصا ان هم دوروا في الباك جراوند بتاعه ما لقوش ليه يعني جرايم معروفة. كل جريمته ان هو عنده 15 سنة سرق جاكيت من محل بس كده. طب يا ترى الشخص ده بيشتغل ايه؟ البوليس اكتشف ان الشخص ده بيشتغل حامل للطرود. يعني عارفين لما بنشتري حاجة ويجي عامل عشان يوصل لنا الطرد لحد البيت، هو كان بيشتغل الشغلانة دي. بخلاف ان هو كان برضو بيوزع اكل حيوانات على البيوت وبياخد ثمنها طبعا، بيبيع يعني. هنا البوليس ابتدى يحس ان الوظيفتين دول ممكن يخليه ليه درايه كامله بالبيوت اللي في المنطقه، وخصوصا انهم اكتشفوا ان بيته ده بعد ما دوروا قريب بحوالي كيلو واحد بس من البيت بتاع ليان. لكن الاب والام لما شافوا صوره، لما البوليس ورا لهم الصور دي، لا ما عرفوهوش، ما شافوهوش قبل كده ولا يعرفوا عنه حاجه. لكن برضو البوليس قرر ان هو يروح يقبض على الشخص ده، او على الاقل يفتش بيته. ولما فتشوا بيته اكتشفوا حاجات غريبة جدا في البيت. اكتشفوا مثلا ان التويلت، القاعدة بتاعت التويلت بتاعته شايلها وحاططها جوه البيت، دي حاجة. الحاجة التانية ان في قفص حيوانات جوه البيت، ولو انهم ما لقوش ولا حيوان في الوقت ده جوه البيت. الله، مش هو شخص محب للحيوانات وعنده حيوانات كتير؟ راحوا فين كلهم؟ ده كان لغز بالنسبة للبوليس. الحاجة الأغرب انهم اكتشفوا ان كل السجاجيد بتاعت البيت بتاعته شالها وحرقها كلها، مش موجودة تماما. إلا البوليس وهو بيدور بس لقى في فايبر معين كده من سجادة كان متعلق في مسمار في الأرضية بتاعة البيت بتاعه. لما خدوا الفايبر ده وحللوه لقوا ان هو نفس الفايبر اللي كان موجود على الجثة بتاعة ليان. هنا بقى في سبب قوي جدا عشان يقبضوا عليه. وكمان اكتشفوا حاجة أغرب وأغرب، لما خدوا تحليل DNA منه اكتشفوا ان القماشة اللي كانت ملفوفة على رقبة ليان دي فيها شعراية، والشعرايه دي مطابقه تماما للدي ان ايه بتاع الراجل ده. هنا عرفوا ان هو ده القاتل. الراجل ده كان اسمه جون تايلور، كان عايش لوحده وكان مطلق، كان عنده 44 سنه. وتخيلوا زي ما قلت لكم ان هو عايش على بعد كيلومتر واحد من البيت اللي كانت عايشه فيه ليان. البوليس لقى جوه بيته برضو التلاجة اللي كانت محجوزة فيها ليان. هنا البوليس وصل للفرضية التانية. هو كان قايل ان في سببين، يا اما هو التلاجة دي باظت ورماها فاضطر ان هو يشيل الجثة ويرميها، يا اما بيفضي المكان لضحية جديدة. ده الفرضية التانية دي هي الصح، اللي البوليس اكتشف ان هي صح يعني، لان التلاجة طلعت شغالة عادي وموجودة جوه البيت. يبقى ده معناه ان هو بيفضي المكان لضحية جديدة. طيب ده معناه ايه برضو؟ ان هو ليه ضحايا تانيين البوليس لسه ما يعرفش عنهم حاجة. البوليس ابتدى يعمم اوصافه، يمكن اي حد يدلهم على اي خبر عن الشخص ده. وبالفعل اول ما البوليس قال اوصافه ومكان سكنه
كتير بقى ستات ابتدت تتواصل مع البوليس وتقول ان هم يا اما كانوا على علاقة بيه من برنامج كده للتعارف، قابلوه مرة او اتنين، وفي منهم واحدة كانت جيرل فريند بتاعته لفترة من الزمن. البنات اللي اتعرف عليهم من برنامج التعارف دول كلهم قالوا ان هو شخص سادي، وكان ليه ميول عدوانية جدا، لدرجة ان هو كان بيربطهم بشكل معين. ايه هو الشكل ده؟ كان بيربط ايد كل واحدة منهم بسلك بلاستيك معين كده، وبعدين يرجع ايديهم لورا ويربطهم بسلك تاني عشان ما يبقاش في حركة خالص، وبيربط رجليهم كمان. لو نفتكر التشريح بتاع ليان، نفس الحركة كانت معمولة فيها. واحدة تانية قالت ان هو كان بيحب ان هو يضربهم بالكرباج وهو بيعمل معاهم سكس. واحدة تالتة بقى قالت ان هو طلب منها ان هو ياخد بنتها اللي عندها 15 سنة ويربطها ويضربها بالشكل ده ويعمل معاها سكس. الست طبعا اترعبت وخدت بنتها ومشيت وسابت المدينة كلها. لو جينا بقى على الجيرل فريند بتاعته اللي قضت معاها فترة من الزمن، بتقول ان هو كان تقريبا بيغتصبها، مش كان بيعمل معاها سكس عادي، وان هو كتير قوي خدها في الغابة دي علشان تشوفه وهو بيصطاد، وكان بيتباهى قوي ان هو بيحب يعذب الحيوانات بعد ما يصطادهم، وان هو بيدفنهم في الغابة دي او في البيت بتاعه. طبعا المعلومة دي كانت مهمة جدا. لما البوليس فتش الجنينة بتاعت البيت بتاعه، لقى حيوانات كتير جدا جدا مدفونة، وده يفسر اختفاء الحيوانات اللي كانت عايشة معاه في البيت. ما بقوش موجودين دلوقتي لانهم كلهم قتلهم بنفس الطريقة السادية دي ودفنهم جوه البيت. وطبعا البوليس اكتشف ان هو بيميل اكتر للبنات الصغيرة. اما الست اللي كانت بتتقابل معاه من خلال برنامج المقابلات ده، قالت ان هو قال لها ان هو عاوز يعمل كده مع بنتها. طبعا البوليس واجهه بكل الاتهامات دي، وهو ساعتها انكر بشدة وقال ان هو ما عملهاش اي حاجة. انا خطفتها يا جماعة، خطفتها، لكن ما عملتش فيها اي حاجة، ده انا كنت بس عاوز اعمل معاها سكس، وهي قاومتني فراحت جاية واقعة من على السرير ومخبوطة وماتت. طب اللي باقي ده كله ايه اللي حصل؟ يعني ليه خبيتها لما هو كان الموضوع عادي وكده؟ وايه اللي انت عامله في جثتها دي كلها؟ قال لا انا ما اعرفش اي حاجة عن الموضوع ده، هي بس كانت يعني ماتت وخلاص، وانا ما اعرفش يعني دفنتها وما اعرفش حصل ايه بعد كده. طبعا كان واضح جدا ان هو كذاب. ولما في المحاكمة بتاعته القاضي زنق عليه شوية، اعترف بكل حاجة وقال ان هو فعلا قتلها، ان هو اللي عمل فيها كل اللي كان موجود في جثتها ده، لكن رفض تماما انه يقول اي حاجة تاني بقى، وقفل خالص. طيب هم عاوزين يعرفوا ايه اللي حصل من ساعة ما خدها للبيت عنده. كل اللي قالوا ان هو كان ماشي بالكلاب بتاعته في الوقت اللي هي كانت ماشية فيه في الغابة دي، وان هو سبقها بخطوتين وبعد كده التفت وراح جاي ماسكها وكتفها من ايديها وزقها ووصلها لحد البيت بتاعه، وبس على كده. حاولوا يعرفوا منه اي تفاصيل تانية. مامتها وباباها هيموتوا علشان يعرفوا ايه اللي حصل بالظبط لما دخلت عنده البيت. هل عذبها؟ هل موتها بسرعة؟ طب خلاها عنده كام يوم؟ مرضاش يتكلم تماما. القاضي قال الكلام اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده. After the death of this girl at your hands, you wanted deviancy with a girl of similar age. That not only demonstrates how dangerous you are, but also demonstrates your lack of remorse. Not by chance were you in this area for this purpose. You were not acting on impulse. You chose a secluded place and a vulnerable young girl who suited your purposes. This was as cold and calculating as can be imagined. You are a dangerous sadist. Your purpose in kidnapping this young girl was so that you could satisfy your perverted cravings. The suffering you caused her, and the suffering you continue to cause those who loved her, simply cannot be measured. You must expect to spend. واضح طبعا ان القاضي كان متضايق جدا من الطريقة اللي هو عمل بيها الجريمة بتاعته، وحكم عليه ب30 سنة سجن، وفعلا ابتدى السجن بتاعه. لكن هل الموضوع خلص على كده؟ لا، البوليس متأكد ان وراه مصايب تانية، ومش بس جريمة القتل بتاعت ليان دي. البوليس اكتشف ان سنة 1992 في بنت كانت بتشتغل في السكس، يعني كان اسمها ايفون فيت. البنت دي اختفت في ظروف غامضة، وبعد كده لقوها مقتولة ومربوطة بنفس الطريقة اللي لقوا بيها ليان مربوطة بالشكل هو، وفي نفس الغابة بالظبط. وسنة 1994 لقوا بنت تانية اسمها لينسي رومر برضو مقتولة بنفس الطريقة، ومش على بعد كتير قوي كانت مدفونة برضو.
وفي سنة 1996 كان في برضو بنت مقتولة بنفس الطريقة، بس مدفونة في مكان تاني لكن بنفس المواصفات اللي هو مكان غابة وكده، كان اسمها ديبورا وود. وبرضو لقوا واحدة تانية سنة 2001 اسمها ريبيكا هول، نفس طريقة القتل. هنا البوليس ربط بين جون وكل الناس اللي مقتولة دي، واكتشف ان في ادلة قاطعة بتربطه بالجرائم القتل دي، ومنها تحليل الدي ان ايه. لا ومش كده بس، ده البوليس اكتشف ان هو في جرائم تانية من سنة 1980 لحوالي 4 أو 5 ستات اتقتلوا بنفس الطريقة، لكن البوليس معرفش يربط بينه وبين جرائم القتل دي. يعني هو بيقتل من قبل ما لايان تتولد اصلا. وهنا كان في قضية تانية واتحكم عليه ب30 سنة تاني، يعني هو تقريبا هيقضي كل اللي باقي من عمره في السجن، لكن عنده للأسف الشديد فرصة ان هو يقدم على عفو بعد 30 سنة من سجنه. مش فاهمة ازاي، ده كان اقل حاجة اعدام، ده ما ينفعش يخرج تاني. بس برضو بعد 30 سنة هو مش هيعيش 30 سنة تاني، هو ساعة ما اتقبض عليه كان عنده 44 سنة، يعني اكيد هيموت في السجن برضو. المحزن في الموضوع ان كل الستات والبنات دول اتقتلوا عن طريق واحد مخبول زي ده، عايش ومطلوق في الدنيا كده، وعايش في وسط الناس، ومحدش ابدا خد باله ان هو ممكن يكون خطر بالشكل ده، وان هو ممكن يقتل بدم بارد بالمنظر ده. وان الموضوع خد عدد كبير قوي من الناس البريئة في الرجلين لحد ما عرفوا يقبضوا عليه في الاخر. سبحان الله. بس الحمد لله ان هما في الاخر قبضوا عليه، وان هو خد الجزاء بتاعه العادل، لان هو مش ممكن يخرج من السجن وهو عايش. لو انا كنت اتمنى ان هو ياخد اعدام، بس نقول ايه، ده اللي حصل. واتمنى ان سرد الموضوع النهارده يكون عجبكم، واستنوني في الحلقة الجديدة من اغرب الحكايات، وهجيب لكم قضية جديدة غريبة او حاجة غريبة من العالم الكبير اللي احنا عايشين فيه. استنوني.